السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نلتقي في محاضرتنا الثانية عشر والأخيرة إن شاء الله في تعلم برنامج أدوب فوتوشوب. اليوم إن شاء الله حيكون في تطبيق عملي لشوية دمج الصور مع بعض وشوية تلك التركات البسيطة اللي ممكن تساعدنا في تعلم الفوتوشوب إن شاء الله. حنشوف حاجات كثيرة وكيفية الإضافات وكيفية الأمور هذه وكيف نصمم وكيف ندمج الصورة بداخل البوستر. تمام. تطبيق عملي اليوم إن شاء الله حيكون عندنا اللي هو تنفيذ البوستر اللي هو الخاص بكريستيانو رونالدو. تمام. طيب خلينا نبلش ونبدأ. دعونا ننطلق إن شاء الله. نيجي أول حاجة بنضغط نيو، بنعمل بوستر خاص فينا اللي هو يكون أبعاده 2080 في 3000 حتى يكون طولي. تمام. وبنضغط كرييت. تمام. أول حاجة بدنا نضيفها اللي هي الخلفية الموجودة. كل الأدوات اللي حنستخدمها اليوم إن شاء الله حتكون موجودة برابط في داخل الوصف أو حنرسله على الجروب إن شاء الله. تمام. خلينا أول حاجة نسحب غالبية الأغراض اللي إحنا بدنا إياها، نسحب على الفوتوشوب حتى إيش ما نضلناش رايحين جايين في برا الفوتوشوب. تمام. أول حاجة بدنا إياها اللي هي السماء، الخلفية. تمام. هذه موجودة 100%، هي اللي بدنا إياها. تمام. طيب كيف بدنا ننتقل بين هدول الأدوات؟ ولا شي، باجي هنا وباجي على الأدوات الخاصة فيها. تمام. تمام. نيجي هنا بنسحب بنضيفها في الخلفية. تمام. هيك احنا حطيناها 100%. خلينا ايش نحذفها حتى ايش ما نتغلب بعد هيك في باقي الامور. بدنا هنا هذه الصورة بدنا نعمل تفريغ للخلفية زي ما تعلمنا قبل هيك، ريموف باك جراوند، او بالطرق اللي تعلمناها في التفريغ داخل الفوتوشوب. تمام. بنيجي بنسحبها وبنحطها على الخلفية هنا. تمام. بنكبرها شوية حتى ايش تتناسب مع الخلفية. تمام. وبنيجي للسماء هذه وبنكبرها حتى ايش برضو تتناسب مع الخلفية حتى ايش تكون واضحة بشكل افضل وجميل. تمام. 100%. طيب احنا ايش اللي استخدمناه؟ استخدمنا الصورة هذه خلاص. تمام. 100%. نيجي لصورة الملعب هذا وبنسحبها بنحطها هنا وبنيجي بنصغر تتناسب مع الحواف وبننزل لهيك بشكل كبير شوية. تمام. الملعب تمام هيك مناسب. نيجي بنعملها ماسك، نيجي بالجريدينت بنختار اللي هو هذا بنسحب بنيجي بس حتى ايش يكون عندنا تمام هيك مناسب. وبنيجي لقيتها في عندنا نشوف البوستر بس. تمام. بنيجي بنشوف في عندنا العلم، هذه خلصنا منها نحذفها. في عندنا العلم، نيجي برضو بنعمل له ريموف باك جراوند. نيجي بنسحبه بنضيفه في الجهة في المنطقة هذه، بنلف شوية هيك دوران، نصغر كمان وبنيجي عليه وبنعمل له برضه في الماسك، بنيجي بنعمل له بالممحاة شوية هيك حتى ايش يتناسب معنا. تمام. 100%. هلقيت ايش ضايل عنا؟ خلينا نشوف. هلقيت في التصميم ضايل عنا كريستيانو رونالدو وهو واقف بيلعب، ونضيف الإضافات والتأثيرات اللي موجودة. تمام. خلينا نجيب بالأول كريستيانو رونالدو، هذه خلصنا منها. تمام. هذه وبنيجي نعمل له نفس القصة ريموف باك جراوند. نسحب ونحطه هنا. خلينا نصغره حتى ايش يتناسب مع البوستر. تمام هيك مناسب. خلينا نصغره بس سنة كمان مناسب هيك 100%. تمام. طيب الآن ضايل الإضافات وبعض التركات اللي إيش ممكن تعمل عندنا فرق في التصميم. تمام. خلينا أول حاجة نعمل ظل لكريستيانو رونالدو هنا. نيجي بنضغط نعمل نفتح لاير جديدة
وبنيجي بنعملها مثلا بالفرشاية. تمام. بنيجي بنعملها مثلا مناسبة هذه، هيك مناسب 100%. طيب، لقيت بعض الإضافات شوية هيك، أنا بس بدي أعدل. نيجي على صورة كريستيانو رونالدو الكبيرة، وبنيجي بنقول له ايمج، بنقول له مثلا اوتو كلر. طلع ايش عمل لي؟ عمل لي دمج للخلفية معاها. وبنيجي كمان مرة بنيجي بنعملها اوتو تيون حتى يظبطها. تمام. نيجي اوتو كونتراست. بعدين لو انا بدي اي تعديلات تانية باجي ايمج ادجست على الليفلز. تمام مناسب. ولو بدنا كمان حاجات تانية بنيجي على الكيرفز، بنعدل حاجات بسيطة 100%. ونفس القصة بنيجي على الصورة الثانية بنعمل adjustment layer auto color auto tune auto contrast. لو بدنا نعدل كمان زي ما قلنا كيف قبل هيك، نتحكم بنعدل في اللي بدنا اياه فيه. تمام 100% هيك مناسب. اوكي. طيب، لقيت احنا في اضافة هنا محطوطة اللي هو شوية دخان، وموجود احنا استخدمناه قبل هيك هيو. تمام. نيجي بنستخدمه وبنصغر بناء على ايش؟ على حجم رأس كريستيانو مثلا. ها هيك. تمام هيك مناسب. تمام. وبنيجي بنحطها ورا الرأس. تمام هيك مناسب. نيجي بنعطيها مثلا لاينر او مناسبة هيك، لايت كلر 100% مناسبة. تمام. وبنيجي بنعملها كنترول سي كنترول شيفت في، وبنعملها كنترول تي حتى نحددها، وبنعملها فليب هوريزونتال. بنيجي بنعكسها هنا. تمام 100%. طيب بدنا نظبط الالوان تبعتها، بنيجي عليها على الليفلز مناسبة. ممكن ممتازة هيك. طب خلينا نرجع نعملها كنترول سي كنترول شيفت في كنترول تي، ونيجي عليها فليب هوريزونتال، ونيجي نحطها على الشقة هذه. هيك مناسبة جدا. تمام 100%. طيب، لقيتها في اضافات تانية حطيناها. خلينا نقيم السموك خلصنا منها، ونقيم هذه خلصنا منها. ضل عندنا اضافتين اثنين اللي هي البيكتشر والخيارات هذه. تمام. نيجي على هنا ونيجي نسحبها ونصغرها. تمام. خلينا نكبرها بناء على البوستر 100%. مناسب. ونيجي نعطيه تكتشر مثلا. ايوه هذا مناسب سوفت لايت. وبنيجي بس عليه نضغط عليه شو سوفت زي هيك، ونيجي نعدل شوية في هذا، نضيع اللي محطوط التكتشر على ايش؟ على وجه كريستيانو رونالدو. تمام. ونيجي بالثانية اللي هي هذه التكتشر الثانية، ونيجي نضيفها. تمام. ونيجي برضو نعمل نفس القصة، ولكن هنا ايوه تمام بدي اياها سبتراكت. بنيجي برضو بنخفف من حدة 100%. هيك احنا كيف صارت مناسبة. طيب، لقيت انا في عندي كلمة اللي هي مكتوبة زيك، مكتوبة هذه بتركة، هذه تركة انا هعلمكم اياها اليوم ان شاء الله. تمام. طيب خلينا نروح وننفذهم. طيب، احنا خلينا اول حاجة نلغي هدول حتى ايش نقدر نتحكم. نيجي بنكتب مثلا أم، رونالدو. رونالدو. تمام. خلينا نختار خط تاني اللي هو هذا مثلا مناسب، ونكبر. نيجي نواصله في منتصف البوستر 100%. خلينا نكبره برضه بس بزيادة. مناسب هيك. خلينا نغيره للون الأبيض. تمام. طيب بقيت احنا بدنا نحطه ورا اللاعب كريستيانو. طيب
هلقيتها انا بدي كيف انا بدي يظهر بدي تظهر الكلمات بتركة هيك حلوة جدا. باجي بعمل تكرار لإلها وبسحبها فوق اللاعب، وباجي بعطي الفل هنا خيارات الفل بعطيها صفر، وباجي على بضغط عليها ضغطتين وبعطي اللي هو على البلندنج اوبشن، بروح على اللي هو الستروك وبقول له اعطيني ستروك انسايد مناسب. انا 8 كتير، خلينا نقلله، خلينا 6 مناسب، 6 100%. طلع كيف؟ يعني انا لو مثلا جيت حركت هيتحرك معايا بشكل مناسب جدا. خلينا مناسب هيك، خلينا نيجي نكتب بس كريستيانو كريستيانو. تمام، ونيجي نعطيها بخط تاني يعني جميل هيك مناسب هذا. خلينا نيجي ونحطها تحت ونوسطها بنص البوستر ونصغر. طيب هنا يعني كيف الواحد حسها مش يعني مش واضحة كتير، فباجي بعطيها اوتر جلو مثلا بالبلندنج اوبشن، تمام اسود، وبعدل عليه شوية، بضيف وبزيد انا ايش بدي ازيد. تمام، وهيك بتكون شوية مناسبة. تمام، برجع بفعل هذول التنتين، وانا بهيك بكون عملت البوستر الخاص فينا. تمام، يعني تطبيق بسيط جدا ما بدوش اي غلبة، بس كيف بدك تكون فاهم ايش بتعمل وايش بتشتغل. تمام، بدي اشوف منكم تطبيق ان شاء الله عملي على هذا البوستر، وان شاء الله كل المواد المستخدمة في هذا البوستر موجودة في صندوق الوصف او موجودة حتى في جروب ان شاء الله مرسل لكم. وهيك إن شاء الله بنكون ختمنا تعلم أو محاضرات تعلم برنامج أدوب فوتوشوب، ونلقاكم إن شاء الله في برامج أخرى وفي محاضرات أخرى. شكرا لتواصلكم، السلام عليكم.